ما يحوسوا عليك. شكون؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انا دار السي العربي. نعم إيه، هذاك خويا الله يرحمه. شكون انت؟ انا مجاهد. علاش ما قلتش من قبل؟ جيت الاجتماع. الحمد لله يا ربي، ربي داركم في طريقي. هيا مالا جماعة كاع راهم تحت. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هذا كان مع خويا في الجبل رحمه الله. الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحم الشهداء. دقيقة صمت ترحما على الشهداء. واش من ناحية انت؟ الناحية الأولى. أنا في الناحية الأولى وعمري ما شفتك. غير كيما هربت من الحبس. كنت في حبس في الصحراء. شفتوا؟ أوليكم مثال حي. السجون ما زالت موجودة يا جماعة، والناس راهي تعاني من الظلم تاع الظالمين. الرشوة راهي في كل مكان. الشباب تاعنا راه ضايع. العدالة ما عادش موجودة، اندفنت العدالة. الشباب لا ما يخدم، ما يسكن، ما يتزوج، راه ضايع. أو شنو ضايع؟ أنت راك ضايع ولا ماكش ضايع؟ أنا ضايعين. والمشكل اللي زاد فسد المجتمع وزاد في الضياع تاعو هي المرأة. المرأة يا جماعة في العوض اللي كانت تربي المجتمع والمدرسة الأخلاقية تاع الأمة فسدته من كل الجوانب. في السكنة تلقاها هي، في الخدمة هي الأولى، في كل مكان تلقاها هي. تبنوها أنها تشارك الرجل في البناء والتسييد يا جماعة. كيفاش راهي تشاركوا؟ قولوا الصح، قولوا الحق. المرأة راهي تزاد في إفساد الأخلاق تاع المجتمع، تسكع، تبرج. المرأة هي سبب كل الفساد اللي راه صاري في المجتمع. احشم. المرأة هي اللي جابتني للدنيا، المرأة هي اللي سلكتني من الموت. مالا المرأة هي اللي علمتك تهدر. المرأة وحدة خير منكمش رجال. تا ماشي مجاهد، تا بعثوك لهنا خصيصا باش تشوش علينا. تشوش علينا؟ انت جاسوس. كيفاش هذا جاسوس هذا؟ شيطان. انا مجاهد، انا مجاهد في الجيش الوطني الشعبي. اسكت. واش ملي سبوار بقى، واش طمع معاهم نلقى، حياتي معاكم كانت زلقة. باي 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 يا البلاد، باي باي يا ما تهلاي في الولاد، يا ما تهلاي في الولاد. الوقت من عمري صرخ وليام متجوز البر، ميزريا في ظهري تلصق، طول النهار نزيد نغرق. انا القرعة والكاس في ثلاثة عملنا promesse، يا رفاقي في la jeunesse، يا رفاقي في ظلام الحباس. باي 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 يا البلاد، باي باي يا ميمة تهلاي في الولاد، يا ميمة تهلاي في الولاد. يا طير مجروح وين تغدا وين تروح، فوق عشك بنا وسطوح، بعد الغنا ورجعت تنوح. راني رايح هادي ماشي، راني سامح في كل شي، انا كرهت هاد الغاشي، بالحقرة ما نرضاشي. باي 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 يا البلاد، باي باي يا ميمة تهلاي في الولاد، يا ميمة تهلاي في الولاد. ربي ما بقى لي غير نرمي روحي. نحي يدك حسن، نحي يدك، نحي يدك، نحي يدك، نحي ربي يدك، نحي، ما توشينيش، خليني tranquille. هاد الراس خلاص، هاد الراس. خليني tranquille. يا هاد الراس. اش بيك؟ اش بيك انت؟ مانيش حاب نعيش هاد المعيشة تاع الكلاب، ça va؟ حبيت نروح نبدل البلاد، حبيت نيميغري بعيد، لفرنسا، الالمان، لكندا، حتى لجهنم ما نروح ليها حسن. اش بيك؟ انا ماكش جهنم. تاع جهنم انا كان جهنم. هاد الراس واش بيك؟ ما تفهمش انت واقيلا، مانيش حاب نتحرق وانا حياتي ما عشتهاش، ما ربحت والو، ما ديت والو. وانا ما ربحناش، ما عطاونا هنا. على باليش بيك، انا البابور تاع الاسترالي راتيتو، واش بيك؟ صرا عليك، تخيرنا بالكونغورو. ايه هما اللي كونغورو يرحموا، حتى ولادهم يرموهم في كروشهم، ماشي كيما حالتنا مرميين في الزنقة. خليه يموت، خليه يموت، خليه يرمي روحه. خليه.